هواوي P40 Pro Plus جوال انظلم، ولكن هل بالفعل في خصائص كويسة وقوية؟ خلونا نتعرف على هالجهاز سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هواوي P40 Pro Plus يجي بنفس تصميم نسخة البرو، لكن الفرق هو أنه من الخلف مصنوع من السيراميك بدل الزجاج الموجود في البرو، وأيضا الكاميرا متطورة أكثر. أما باقي الأشياء نوعا ما هي نفسها. الحين هذا الجهاز صار له أكثر من شهر طالع، واشتريت الجهاز على أساس أسوي هذه المراجعة وأبين بعض الحقائق عن نفس ال P40 Pro Plus. لو لاحظنا أنه ما جاء عندنا في السوق بشكل جدا كثيف. قولوا لي أنتم أسواقكم، هل جاكم ال P40 Pro Plus؟ هل أحد أصلا فكر في هذا الجهاز؟ قولوا لي في التعليقات. وعلى فكرة في نفس الفيديو راح أقارنه بشكل مبسط مع النوت 20 ألترا. المهم الجهة الخلفية منحنية الأطراف مع نتوء خلفي يحتوي على الكاميرات. من الأمام يجي بشاشة كاملة منحنية فيها ثقب عريض يحتوي على الكاميرا الأمامية. الجوال مقاوم للماء والغبار بمعيار ال IP68، ومن ناحية السماكة هو 9 ملم ووزنه أقل من ربع كيلو 226 جرام، وتقريبا أثقل بفارق حوالي 17 جرام عن ال P40 Pro. حجم شاشة الجهاز 6.58 إنش بدقة 2640 في 1200. نوعها الأوليد، وأيضا مسماها عند هواوي الكواد كيرف أوفرفلو ديسبلاي، يعني زي الشاشة اللي تطفو على الانحناءات الرباعية اللي هي من كل جانب، وتعطي 16.7 مليون لون. الشاشة نفسها تجي بتردد 90 هرتز، ويفيدها التردد العالي في سلاسة الاستخدام للنظام، وأيضا مع التطبيقات اللي تدعم هالسلاسة زي الألعاب وغيرها من أنواع المحتوى. نقدر نقول الجوال في 5 كاميرات خلفية، أكيد صارت بالتعاون مع لايكا، مسماها الألترا فيجن لايكا بنتا كاميرا، وبنتا نتكلم على خماسية. الكاميرا الأساسية بدقة 50 ميجا بكسل مسماها الألترا فيجن كاميرا، وتجي بمستشعر 1/1.28 إنش، بالإضافة إلى فلتر RYYB اللي هو ريد يلو يلو بلو، اللي بحسب كلام هواوي يساعد في سحب الإضاءة بشكل أفضل ويحسن البعد الديناميكي ويقلل الإزعاج في الصور. الحين التجارب حقت التصوير بتجيكم، فأكيد في الفيديو حتعرفوا هالكاميرا هل تستاهل ولا لا. أيضا الكاميرا الثانية هي 40 ميجا بكسل عريضة جدا سينمائية. الكاميرا الثالثة السوبر زوم دقتها 8 ميجا بكسل، والكاميرا الرابعة التليفوتو بدقة 8 ميجا بكسل، بالإضافة إلى أنه في كاميرا 3D TOF اللي هي حقة العزل. كاميرا أمامية 32 ميجا بكسل، بالإضافة إلى كاميرا ثانية أمامية للعمق. فالجوال 5 كاميرات ورا، كاميرتين من قدام، 7 على بعض. وجينا للأساس، وأقوى ما بهالجوال هو كاميرته. فتجربة التصوير في العدسة الأساسية سحب الإضاءة جيد، والألوان مشبعة وحارة. ومن ناحية التفاصيل أحيانا في بعض الظروف ممكن تقل جودتها، ولكن غالبا تكون جيدة جدا. في الزاوية العريضة جدا سحب الإضاءة جيدة جدا، والألوان باردة وأسطع. وطبعا الألوان تعتبر ذوق شخصي ويفرق من جوال لجوال، لأن كل جوال له طريقة معينة في معالجة الصور. هواوي لها طبعتها الخاصة في معالجة الصور والألوان حقت الصور. من ناحية التقريب يدعم التقريب الحقيقي إلى 10 مرات، والنتائج اللي قدمها ممتازة. الهجين 20 مرة، وبرضو الجودة تعتبر جيدة جدا. أما التقريب الرقمي فإلى 100 مرة، ولكن كالعادة الجودة بتطيح بشكل جدا كبير. يظل بتعرفوا ملامح الشيء اللي انتم صورتوه، ولكن تفاصيل الدقيقة ما حتعرفوها، أو حتى التفاصيل البسيطة. في تصوير البورتريه أحيانا الحواف ما تنزل بشكل كامل، وهذا الشيء يلاحظ إذا دققتم. وطبعا هذا الشيء يعتمد على ظروف التصوير، لكن غالبا النتائج حتكون جيدة جدا. في التصوير الليلي ما راح يخيبكم أبدا، لأنه هواوي بالفعل استثمرت بشكل جدا كبير، والعدسة مكنتها الأمر. الكاميرا الخلفية تدعم التصوير بدقة 4K و60 إطار في الثانية، وتقدم ثبات وسحب إضاءة جيد جدا. كاميرا أيضا تدعم التصوير البطيء بدقة 720 و7680 إطار في الثانية، وهالكاميرا بهالبطء يعتبر أبطأ شيء في السوق بجانب الميت 30 برو. في التصوير الكاميرا الأمامية الحدة والتفاصيل جيدة ومرضية، لكن يوجد تنعيم خفيف على البشرة، هالأمر تعودنا عليه في الجوالات الصينية. وفي تصوير البورتريه للكاميرا الأمامية حيقدم لكم عزل وتغبيش جيد جدا مع ألوان مشبعة وباردة، وطبعا قد تختلف بحسب الظروف. ونصيحتي خلوا الإضاءة كثير على وجهكم جاية من الجهة الأمامية، بتطلع الصور مرة رايقة. الكاميرتين لها قدرة 4K و60 إطار في الثانية، قدرات جوال ب7 كاميرات من هواوي جدا كبيرة، وعلى حسب السوفت وير هتشوفوا أكثر وأكثر من هذه الكاميرات. بس الشيء اللي ودي أقوله 7 كاميرات ممكن إنه كثير شوي، جميلة، ولكن اللي يحتاجها
هنا النقطة الفارقة، وبالفعل اللي يحتاج كاميرا بالقدرات هذه ساعتها هو اللي بيستفيد بشكل كامل. جيت عند الإضاءة، كويس إن الإضاءة جاية علي وما جت على النور. والكاميرات الخلفية أكيد 5 كاميرات، ولكن الفيديو على الكاميرا متخصصة له حتعطيكم 4K 60 إطار في الثانية. قبل ما أروح لنقطة المعالج، أحب أنوه أن الكاميرات في الجوالات دائما أدائها يتطور ويتحسن مع التحديثات. ممكن النتائج اللي طلعنا فيها تكون ناضجة نوعا ما لأنه صار له وقت الجوال طالع في السوق، إن شاء الله يكون في أخطاء وأشياء. تجربة التصوير كانت جيدة جدا، والفيديو نتكلم على قدرات الجوال كويسة إلى كويسة جدا، ولكن ما هو بالشيء الخرافي الخارق اللي يعطيني حجة لسعر 5000 ريال، لأنه في أشياء ثانية أكيد عارفينها وبالي وبالكم بتجي بهالفيديو تمنع الجهاز هذا أنه يكون الخيار الأمثل. خليني أكمل على الخصائص وأقول أن المعالج هو الكيرن 990 5G، 8 أنوية، دقة تصنيع 7 نانومتر، يدعم وحدة المعالجة العصبية الMPU، وأيضا المعالج الرسومي هو المالي G76، والمعالج هذا هو نفسه اللي جاي في P40 Pro. في اختبار الجيك بنش 5 عطى 756 نقطة في النواة الواحدة، وقدر يوصل ل 2966 نقطة في الأنوية المتعددة. وقدامكم مقارنة ما بينه وبين الأجهزة الثانية. في لعبة PUBG أكيد بتشتغل على أقوى شيء وسلاسة ومع تفعيل HDR. في الذاكرة العشوائية موجود عندكم 8 جيجا بايت، السعة التخزينية 512 جيجا بايت، يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة وكرت ذاكرة نانو. أيضا الجوال ما يدعم الشريحة المدمجة اللي هي الإيسم، ما يدعمها مع هالسعر. النظام التشغيلي أندرويد 10 بواجهة الإيموشن UI 10.1 المعروفة بالسلاسة، ولكن تطبيقات جوجل ومتجر جوجل ما هو موجود بشكل رسمي إلى وقت ما سويت هذا الفيديو. هواوي استثمرت في شيء اسمه الهواوي آب جاليري، متجرهم المخصص للتطبيقات، وقاعدين يشتغلوا مع مطورين محليين كثير على أساس يجيبوا تطبيقات محلية. يظل تطبيقات جوجل ووجودها الفوري أكيد فارق كبير موجود في الأجهزة مهما ضبطنا الأمور. أرجع وأقول إنه في أشياء بديلة لأشياء، وفي أشياء للأسف مو متوفرة. مستشعر البصمة مدمج في الشاشة ويقدم سلاسة وسرعة استجابة ممتازة، يدعم فتح القفل باستخدام الوجه باستخدام مستشعر IR الموجود جنب الكاميرا الأمامية، ويقدم استجابة وكفاءة عالية. الجوال يدعم آخر تقنيات الاتصال زي البلوتوث 5.1، NFC، الواي فاي 6 بلس، وأيضا متوافق مع شبكات ال 5G. ومن خلال تطبيق السبيد تيست أقصى سرعة قدرنا نوصل لها هي 609 ميجا بت في الثانية، والأمر هذا أكيد بيختلف على المكان ومع المشغل. عن نفسي أنا اختبرتها 5G في نفس شبكة STC في هالمكان. الجوال يمتلك مستشعر الانفراريد اللي بيفيدكم بتحويل هالجهاز إلى ريموت تحكموا فيه في الأجهزة المنزلية، وهالأمر مرة رايق إذا أنتم تبحثوا عن حلول كاملة. جينا للبطارية 4200 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع 40 واط، ويشحن من 0 إلى 51% بنص ساعة. أيضا يدعم الشحن اللاسلكي السريع، ويدعم الشحن اللاسلكي العكسي. الصندوق ومحتوياته: غلاف شفاف، شاحن سريع وكيبل شحن، سماعات أذن USB Type C، وللتوضيح تفرق المحتويات بحسب المنطقة. P40 Pro Plus يوم شريته كان حوالي 5000، الحين نزل من سعره شوي ومحليا موجود ب 4799 ريال، يتوفر باللون الأسود والأبيض. في باقات أحيانا تجي للشراء، للأسف ما حصلت على أحد الباقات يوم شريته. الإيجابيات: تصميم جميل جدا، ومواد التصنيع فيه عالية، ومسكته في اليد تعطي شعور فخامة، لأنه بالفعل هواوي وصلت لجودة تصنيع مرة ممتازة. كاميرات أدائها عالي، ولو كنتم تحبون مزايا التقريب حتنبسطوا مع هذه الكاميرا. المعالج يقدم كفاءة عالية في الاستخدام، والبطارية أدائها ممتاز وتدعم الشحن السريع واللي يجي برضه في العلبة 40 واط. أما من ناحية السلبيات: على سعره المفروض الشاشة تكون 120 هرتز، وأيضا عدم وجود خدمات جوجل هيكون أكبر نقطة يمكن تكون عائق لشراء هذا الجهاز، ووضع استثمار ضخم مالي عليه. صح آب جاليري كويس من هواوي، صح في تطبيقات كثيرة، ولكن تطبيقات جوجل صايرة جزء جدا كبير مع كثير من المستخدمين. الحين هل أشتري P40 Plus أو أشتري النوت 20 ألترا؟ كل الجوالين يقدمون تصاميم جميلة وفخمة، لكن في فروقات بينهم. مثلا إذا تحبوا مزايا التقريب في التصوير، P40 Pro Plus يعتبر الخيار الأفضل. لو تحبوا تصوير 8K أو تصوير 120 إطار، فأكيد عندكم النوت 20 ألترا هو الأفضل. لو كان تردد الشاشة يهمكم أن يكون عالي، عندكم النوت 20 ألترا إلى 120. وأيضا مسألة الشحن حتكون بكفة P40 Pro Plus، ولكن هل تفرق معاكم ثلث ساعة في مسألة الوصول للشحن الكامل؟ الحين فارق السعر بوضحه، وبوضح كل الفروقات ما بين هالجهاز وما بين النوت 20 ألترا في فيديو حيكون على القناة، ولا يهمكم بتلاقوا قريبا جدا، أصلا مفروض أنه بينشر اليومين.
نهاية الفيديو كل فيديو لا تنسوا تشتركوا في القناة، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والحين يمديكم تروحوا وتشوفوا الخصائص حقت النوت 20 ألترا اللي المفروض هو المنافس الأكبر لهالجهاز، مع التحفظ على موضوع خدمات جوجل.